السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. النهاردة هنعمل فتة بالخل والثوم، الراعي الرسمي لعيد الأضحى. كل سنة وانتم طيبين، عيد سعيد عليكم أجمعين كاملين دايما مش ناقصين. بس قبل ما نبدأ في الوصفة، إذا انتي أول مرة تزوري قناتي ما تنسيش تشتركي في القناة وتفعلي زر الجرس علشان يوصلك إشعارات بكل وصفاتي الجديدة، ولايك وشير كتير للوصفة. دلوقتي هنبدأ نسلق اللحمة. انا جبت حلة وفيها مية وحطيتها على نار عالية، وضفت فيها بصلاية وورق لورا وحبهان وعود قرفة وسبتها تغلي. واول ما غلت ضفت كيلو من اللحمة اللي انا ضفتها دي بقري. ممكن لو متوفر عندك لحمة ضاني ضيفي لحمة ضاني، بس انا ما كانش متوفر عندي فضفت لحمة بقري عادي. يبقى الشوربة دي فيها ايه؟ فيها حبهان وورق لورا وبصلاية وعود قرفة. واول ما المية والبهارات دي غلت ضفت اللحمة، وهضيف معلقة صغيرة من الفلفل الاسود. اول ما اضيف اللحمة هضيف معلقة صغيرة من الفلفل الاسود، وحاولي ما تكتريش علشان ما تغمقش معاكي الشوربة، عشان لسه هنستعمل الشوربة دي دلوقتي. بعد ما خلاص اللحمة قربت على سوا، هضيف لها معلقة كبيرة من الملح. انا بحب اضيف قبل ما اللحمة تستوي بنص ساعة الملح علشان ما يبطئش عملية السوا. وبرضو لو اللحمة وهي بتستوي عملت ريم او اي رغاوي على الوش، برضو بيشيليها علشان الريم ما بيبقاش مستحب فيه. دلوقتي بقى بعد ما اللحمة استوت هنعمل الشوربة بالتقلية اللي هنسقي بيها عيش الفتة. في حلة على نار عالية هضيف 3 معالق من السمنة البلدي علشان تبقى طعمها حلو. لازم نستعمل لها سمنة تكون طعمها حلو، فانا متوفر عندي سمنة بلدي، فحطيت 3 معالق كبيرة من السمنة البلدي وبصلتين متقطعين قطع صغيرة، بصلتين وسط. طبعا ال3 معالق من السمنة البلدي دول بيودوها في حتة تانية خالص. ومعروفة الفتة يعني سمنة بلدي، ومعروف ان هي اكلة دسمة، فعلشان تبقى طعمها حلو لازم نضيف سمنة بلدي تكون بضمير كده يعني. وانا كنت ضايفة 3 معالق سمنة بالمعلقة اللي انا بقلب بيها، وهي اصلا اكلة ما بتتاكلش غير مرة كل عيد، فلازم نهتم بشكلها وطعمها. فحاولي تضيفي سمنة طعمها حلو، ومفيش اجمل من السمنة البلدي. وزودي سمنة كده زي ما انا مزودة كده. وهنفضل نقلب بقى باستمرار في البصل لحد ما يغير لونه، وكل ما يقرب على الاحمرار ما ينفعش تسيبيه خالص، تفضلي تقلبي فيه باستمرار كده علشان ما يتلسعش منك ومش يتحرق. وبرضه لو انتي قلقانه من موضوع السمنه ممكن تضيفي سمنه على زيت، بس هي بتبقى اطعم بالسمنه. واول ما البصل يوصل للون ده بضيف شوربه عادي اللي بتاعت اللحمه، وبطفي نار البوتاجاز. اول ما اضيف الشوربه اطفي نار البوتاجاز، ما خليهاش تغلي علشان تفضل التقليه محتفظه بالطعم بتاع البصل والسمنه البلدي. فانا هطفي عليها اول ما اضيف الشوربه على طول، ما سيبهاش تغلي خالص. دلوقتي هبدأ اعمل معاكم الصلصه بتاعه الفته، اسهل طريقه للصلصه. وطبعا لو عملتي كميه كبيره من الصلصه دي او فاضت منك، ممكن تستعمليها في اي اكلة تانية، تعملي بيها مكرونة تاني يوم او تعملي بيها اي اكل تاني، ما ترميهاش. بجد دي اطعم صلصة للفتة، هتجربيها مش هتنسي طعمها. بقطع 7 طماطمات معاكم بضيفهم في الخلاط، بشيل الجزء الاخضر، وبعدين بقطع وعلشان هفرم الطماطم دي في الخلاط. وهضيف قرن فلفل احمر، لو مش متوفر عندك ممكن تضيفي معلقة كبيرة من البابريكا. دلوقتي بقى حطيت حلة على نار عالية وضفت فيها شوية زيت، ربع كوباية زيت. وهضيف معلقتين صغيرين توم مهروس، وبشوحه مع الزيت بالشكل اللي انت شايفاه ده. انا بحب اشوح التوم مع الزيت، لكن ما بحبش اضرب التوم مع الطماطم في الخلاط، بسيبه يتشوح مع الزيت لمدة دقيقتين بالظبط، يدوبك بس يغير لون واشم ريحة التوم. وبعدين اضيف الصلصة على طول، الصلصة اللي انا ضربتها في الخلاط هي 7 طماطمات وقرن فلفل احمر. ضيفي معلقة صغيرة من البابريكا اثناء ما هتضيفي البهارات، وهسيب الصلصة تتسبك.
وكل 3 دقايق تقلبيها علشان الطماطم ما تلزقش في الحلة وتتحرق. خلاص كده بعد ما اتسبكت واتكثفت هضيف البهارات بتاعتي. هضيف نص معلقة صغيرة من الكمون، ونص معلقة صغيرة من الكزبرة الناشفة، وربع معلقة صغيرة من الفلفل الاسود، وربع معلقة صغيرة من الشطة. ما تكتريش في البهارات، هي ما بتحتاجش بهارات كتير. وما ضفتش ملح علشان التوم بيظبط ملحها. وبعدين هسيب الصلصة مع البهارات لمدة دقيقتين على النار واطفي النار. دلوقتي بقى هنعمل الرز بتاع الفتة. هضيف 7 معالق من الزيت، وكوباية الا ربع من الشعرية، وهقلب كويس جدا علشان الشعرية ممكن تاخد لون في اي وقت من الاوقات يعني وانت واقفة. حاولي ما تسرحيش وتبعدي عنها علشان الشعرية مبتاخدش وقت على النار وبتلون بسرعة جدا. فدايما بتقلبيها باستمرار ودايما جنبها. دلوقتي ضفت معلقة من السمنة البلدي علشان تدي طعم للرز. ضفتها بعد ما ضفت الشعرية علشان ما تتحرقش، علشان السمنة من النوع اللي بتتحرق بسرعة. السمنة اللي انا ضفتها دي سمنة بلدي اهو. شايفين لازم بقلب باستمرار علشان كل الشعرية تبقى لون واحد، مفيش حاجة محروقة وحاجة تبقى متحمرة، تبقى كلها لون واحد. واول ما توصل للون ده هضيف كيلو الا ربع من الرز مغسول كويس، الرز المصري. كيلو الا ربع من الرز ده انا غسلته 7 مرات علشان لو في اي طينة او اي رماد ينزل منه. وهقلبه على نار عالية لمدة دقيقتين علشان السمنة والزيت يتغلغلوا في قلب كل رزاية، حوالين كل رزاية يغلفوها علشان ما يتعجنش معاكي. وهضيف نص معلقة كبيرة من الملح. وقبل ما تبدأي في عمايل الرز بتكوني مولعة على الشوربة، علشان ما ينفعش تضيفي شوربة ساقعة على الرز وهو سخن علشان ما يعجنش منك. فلازم تكون الشوربة سخنة والرز سخن علشان يبقى كويس ومفلفل معاكي. واول ما اضيف الشوربة بضيفها سخنة بتغلي. شايفين بتغلي ازاي؟ هو وقع بس قطعتين لحمة فبشيلهم. الشوربة بتاعة الرز علشان تظبطيها تبقى فوق الرز بعقلة صباع. تبقى فوق الرز بالظبط بعقلة صباع. ده مقدار الشوربة المظبوط للرز علشان ما يعجنش منك. وبسيب الرز اول 5 دقايق على نار عالية، وبعدين بوطيله واحدة واحدة لحد ما يستوي. شكله خلاص بعد ما استوى. شايفين رزتها ازاي ومفلفل وشكله حلو، والشعرية مستوية كويس ولونها حلو وكلها لون واحد علشان دايما كنت واقفة جنبه مش سايباه. بجد تحفة جدا. دلوقتي بقى هبدأ اعمل معاكم العيش. ده العيش اللي انا استعملته. العيش ده انا شاريه من عند بتاع الفرن، وهوريكم. وقطعته قطع، وده حجم القطع اللي قطعته بيه. ما تقطعوش لا صغير قوي ولا كبير قوي، يبقى في الوسط. وقطعت العيش في الصينية اللي هقدم فيها الاكل. هحط العيش على نار متوسطة مائلة الى الهدوء ياخد تحميصة بسيطة. وهضيف عليه معلقة كبيرة من السمنة، المعلقة اللي انا بشتغل بيها. لو مش متوفرة عندك يعني هو بقيمة معلقتين صغيرين من معالق الطعام لو مش عارفة تقدريها يعني. وهسيبها تاخد تشويحة. وهضيف نص معلقة كبيرة من الثوم المهروس يتشوح مع العيش. وهحاول اوزع الثوم على العيش كله علشان ما يتكتلش في مكان واحد ويتحرق. فبحاول اوزعه على العيش، وحاولي ما يلمسش القاع علشان قاع الصينية علشان ما يتحرقش. وبفضل اقلب علشان العيش كله يتحمص بالشكل اللي انتي شايفاه ده. واثناء ما هو بيتحمص هضيف ربع معلقة كبيرة من الملح والفلفل الاسود على طرف المعلقة الطعام. بضيف ربع معلقة من الملح والفلفل الاسود
وقرب ما العيش بدأ يتحمص هحط الشوربة متقلية على النار تغلي، واول ما تغلي هضيفها على العيش واغطي باي غطا عندي. دلوقتي هنعمل الطشة بتاعة الفتة. هضيف 3 معالق من معالق الاكل من السمنة، هضيفها في الطاسة واحطها على النار، وهضيف نص معلقة كبيرة من التوم، ده توم مهروس، وهشوحه. هشوح التوم على السمنة كويس، يعني اول ما يبدأ ياخد لون واشم ريحة التوم بسيبه لمدة دقيقتين. وطبعا مع التقليب المستمر اول ما يبقى لونه بامبي كده التوم بضيف فنجان من الخل. وانتي بتضيفي الخل خلي بالك. وخلاص بقى اول ما اضيف الخل على التوم بضيف الطشة على العيش. وبعدين هبدأ بقى ابقى اكون الطبق بتاعي. هضيف بقية المكونات على العيش بتاع الفتة. هضيف الرز على العيش بعد ما ضفت الطشة وافرده وهحاول اوزعه على العيش كله. شايفين الرز جميل ازاي ومفلفل، مفيش حاجة مفيش رزية ماسكة في التانية، ومفلفل وشكله جميل. اهم حاجة تتبعي الخطوات اللي انا قلتلك عليها اثناء تسوية الرز. تعملي طبقة مستوية من الرز وما تكتريش في الرز علشان اللي بياكل ما يحسش ان هو بياكل رز، عشان يحس بالعيش برضو. ودلوقتي بضيف معاكم الصلصة. انا ما حبيتش اضيفها على كل الرز علشان في ناس ما بتحبش الصلصة، فضفتها على بعض اجزاء من الرز، والبعض التاني سيبته علشان الناس اللي ما بتحبش الصلصة مع الفتة. وعملت برضو بولة كده صغيرة من الصلصة جنب الاكل عشان اللي يحب يزود من الصلصة. وبكده نكون وصلنا لنهاية الفيديو. انا زينتها بشرايح من الفلفل وعودين من البقدونس في النص كده، وطبعا كل واحد له لمسته الخاصة في التزيين. هتمنى تكون الوصفة عجبتكم، ولايك وشير كتير للوصفة. واذا انتي اول مرة تزوري قناتي ما تنسيش تشتركي في القناة وتفعلي زر الجرس علشان يوصلك اشعارات بكل وصفاتي الجديدة. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وكل سنة وانتم طيبين.